سي حسن، اشرح لنا اليوم الهدف ديال هذه الحمله اللي نظمتوا اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا العمل اللي كنقوموا به اليوم هو حمله ديال توزيع مواد غذائيه على الاسر الفقيره والمعوزه بمناسبه شهر رمضان المعظم اللي كيندرج في اطار المهرجان التضامن في الدوره الثانيه ديالو اللي دأبت جمعيه القدس للتنميه والتضامن على تنظيمه. اللي كيستافدوا بالدرجه الاولى الاطفال مرضى السرطان، مرضى القصور الكلوي، الايتام، يعني الناس ذوي الاحتياجات الخاصه والفئه اللي كتعاني من الهشاشه. طبعا حنا كنشتغلوا على ملفات، كندير واحد مجموعه ديال الاستمارات وكنتقيو الملفات ديال الاكثر احتياجا وكندوزو مجموعه بمجموعه حسب الامكانيات المتاحه. هذه السنه ان شاء الله نطمح في مدينه العرائش نوصلوا 200 قفه. هذا تصورنا، خصوصا اننا السنه الماضيه في الدوره الاولى ديال مهرجان التضامن حققنا 130 اسره مستفيده من هذه الحمله، اللي بطبيعه الحال فكرنا اننا ما نعطيوش يعني مواد اساسيه، ولكن بواحد الكميات قليله فقط اللي مع تسد الرمق ديال العائلات. وفكرنا انه تكون يعني بحال اللي غادي نقولوا قفه محترمه، يعني مواد اساسيه بالدرجه الاولى، مثلا طحين 25 كيلو ديال السمنه و5 كيلو الزيت، وعندنا نص كيلو ديال الزبده، عندنا قهوه، عندنا كيلو ديال مركز الطماطم. بطبيعه الحال عندنا 4 كيلو السكر لكل عائله، عندنا اتاي، عندنا الشيشه، عندنا الشعريه، وعندنا الحمص. اذا 10 المكونات ديال القفه كتكون من 10 ديال المواد الاساسيه. اذا ان شاء الله غادي ننطلقوا الان في مدينه العرائش. غادي تستافد الدفعه الاولى الناس الاكثر احتياجا هذا الصباح، على اساس الدفعه الثانيه ان شاء الله غادي تكون من بعد واحد 4 ايام، من بعد ما انتهى الفرع ديال طنجه من توزيع 117 قفه بنفس المكونات، فقط غيرنا الشيشه بالارز. الفرع ديال العرايش تم تاسيسه مؤخرا، كيتكون من هذه الثله ديال الاعضاء الخيرين، ولنا يعني عظيم الشرف اننا كتحضر معنا الاخت فاطمه الزهراء المندوبه ديال الجمعيه في اسبانيا، اللي لا تدخر جهدا في تقديم الدعم والعون للجمعيه بصفه عامه وللفرع ديال العرايش والمدينه العرايش بصفه خاصه. وبالنسبه للاهداف ديال الجمعيه بشكل عام سي حسن؟ الجمعيه اللي تاسست في 13 ماي 1998، اللي هي هذه 15 سنه باش تاسست، خدات على العاتق ديالها كيف ما حمل الاسم ديالها جمعيه القدس للتنميه والتضامن. بالدرجه الاولى كتشتغل على التنميه البشريه، التنميه ديال المدينه وباقي المدن اللي انفتحت عليها كذلك، والتضامن ديال الساكنه فيما بيناتها، التضامن مع الناس المحتاجين والناس المعوزين.